كيف أنت يا سالم؟ الحمد لله بخير. سالم، أخيرا زارت أختك قريتها. ليست قريتي. أعجبك البيت؟ إنه جميل. تعالي. كيف أنت يا وصال؟ كما ترى. لماذا؟ لأنني لا أطيق المجيء إلى هنا. سيدة وصال. نعم. منظر جميل ها؟ غريبة أمي، كيف لم تحب هذا المكان؟ تعلمين ما الذي تحبه أمك يا ابنتي؟ تحب الصالونات، الكريستال، ملاعق الفضة، السجاد، الفراء، القصور. ومشكلة هذه القرية أن أبنائها لا يرتدون لأمك ربطات العنق ولا ينتعلون الأحذية اللماعة. ترين ذاك المكان؟ نعم. وذاك؟ نعم. وذاك. كل هذا هو بعض أملاكك التي ترينها وأنت واقفة على هذه الشرفة. كل هذا؟ هذا قليل من كثير. كأنك تمتلك كل القرية. أنت من يمتلك، لا أنا. شكرا لك يا خالتي. على ماذا؟ مضى زمن طويل لم أعش أنا وأختي فيه، ولولا وجودي هنا لما التقيت ابنتي سمير. الدكتور خليل وعائلته هنا وصلوا منذ قليل. أعرف، التقيت بهم وأنا في الطريق إلى هنا. أخبرتني سميرة أنهم سيمضون الصيف هنا. ما لنا ولا؟ أمي، قليلا فقط. ماذا قلت؟ لن أذهب. لن نزوره لأننا مشتاقون إليه؟ أعرف، نزوره لأننا خائفون منه، أليس كذلك يا أبي؟ لو تمنعنا عن زيارته لانتقم منا. سينتقم، زرناه أم لم نزره سينتقم، يعني سينتقم. إذا تدبرنا أمر الحقل لا يستطيع الانتقام. لماذا تريدنا أن نزوره إذن ها؟ حتى الآن أنا احتجته وهو ساعدني. اذهب وحدك. سيسألني عنك. قل له توفي يا أبي. كريم، إكراما لي يا كريم. تفضل، إكراما لي يا كريم، تفضل. ستمضون الصيف عندنا إذن؟ نعم. اليوم اكتمل الصيف عندنا يا دكتور خليل. شكرا لك يا سعيد. كيف السيدة وصال؟ بخير والحمد لله. والآنسة راغدة؟ ليتها هنا لتراها يا أبا سماح. لم تأتي معكم؟ بلى، لكنها خرجت قليلا إلى كروم العنب. وحدها؟ لا، برفقة خالها سالم. أين السيدة وصال؟ متعبة ترتاح قليلا. كيف أنت يا أبا كريم؟ بخير والحمد لله. ابنك؟ نعم، كريم. ما شاء الله ما شاء الله. مساء الخير. ابنتي راغدة. ما شاء الله ما شاء الله. ما أخبار القرية يا أبا سماح؟ سمعت أن الدولة ستقيم مجالس بلدية في بعض القرى. وقريتنا؟ إذا كان الخبر صحيحا فسأحاول أن يكون لنا مجلس بلدي. أطال الله في عمرك يا دكتور خليل. هذا خبر جميل.
في هذه الحال نتمنى عليك أن تكون أنت رئيس المجلس. لا، كل أمر في وقته. كانت نزهة جميلة بين الكروم. ليتك كنت معنا. العناقيد في الكروم منظر رائع. بدأت تحبين القرية. كيف ترفضين المجيء إلى قرية كهذه؟ لأنني لا أحبها، لا أحبها. وليتك جلست قليلا مع هؤلاء الذين ملأوا البيت لحظة وصولنا إليه. هذا يعني أنهم أناس طيبون. طيبون؟ أما كان باستطاعتهم الانتظار يوما أو يومين؟ لماذا؟ حتى نرتاح قليلا. لن يرى أحد منكم وجها أجمل من وجهها. شعر، طول، قامة، لا شمس ولا قمر. يا إلهي يا إلهي ما أجملها. يا سبحان الله يا أخي، تطير العقل. يا إلهي. ماذا تفعل؟ أراها كم هي جميلة يا نديم. تطير العقل يا نديم. لا، عيب علينا أن يصطاف الدكتور خليل في القرية ولا نزوره. نعم. وهل الدكتور خليل مغفل؟ ماذا تعني؟ أعني أنه سيكشف أمرنا، وبدلا من أن يريك ابنته سيريك كعب حذاء. كيف استطعت رؤيتها؟ أحب أبي أن ورفقه البارحة وكان ما كان. هذا أبي لم يزر الدكتور خليل بعد. وأبي أيضا، ولكنه قد يرفض. قل لأبيك أنك تحب رؤية بيت الدكتور خليل من الداخل. فكرة. وأنت قل لأبيك ما سيقوله سعد. نسيت عادل؟ لا يا عادل، سأتي إليكم هذا المساء، وإذا ما رأيت أن أباك سيزور الدكتور خليل وحده أقول له خذ معك عادل، لأن الدكتور خليل سيغضب جدا إذا رأك وحدك. كأن كل شيء في هذه القرية يدفع الناس دفعا للتفكير في المدينة. لعل كريم على حق. ويتركك وحدك؟ إنها الحياة كما نراها ونلمسها. زرع يموت تحت التراب، وزرع يموت فوق التراب. زرت الدكتور خليل؟ وهل يعقل أن أزوره؟ شهرا أو 2 ويضم حقلي إلى أملاكه. لا، لن ندعه يفعل ذلك. وكريم؟ لا تقلق، لن يكون الحقل ملك الدكتور خليل. الحقل أبقى لك من كريم. قد لا يعطيك الحقل هذا العام، وقد لا يعطيك أعواما طويلة، ولكنه في النهاية سيعطيك. أما كريم وللفتوة التي فيه فلن يعطيك أي شيء. دعه يذهب إلى المدينة بيدين فارغتين، وليصارع الأيام، وليملأ يديه بعرق جبينه وعذابه. عندئذ فقط يكتشف الرجل الذي فيه. دعه يذهب. بغير مال؟ بغير مال. زارتنا كل القرية إلا وحيد. لعله ينتظر أن تزوره أنت. لا ينسى قصة أمه. ما قصتها؟ لدغت أخاه أفعى وهو صغير، فحمله والده إلى المستشفى، حيث لم يستطع والدك إنقاذه بسبب انتشار السم في كل جسده، فمات. ومنذ ذلك الحين ووحيد يحقد على أبيك. سامحه الله. إنه لئيم متكبر متعجرف، لا أحد في القرية إلا ويسخر منه. لهذا السبب إذن رفض الركوب معنا في السيارة. نعم. صحيح أنه يدرس الحقوق؟ أية حقوق وأية جامعات، كذاب منافق. غدا يدرس الطب أيضا. لماذا لا تشتري منه بيته فتستريح منه ومن جنون أمه؟ رأيتها تكسر غصون اللوز المزهرة فكدت أن أقتلها. لا يا سالم، هي لا تعي ما تفعل. ستشتري بيته أم لا؟ نشتريه إن شاء الله. يجب أن أذهب إلى المستشفى. ستعود الليلة؟ نعم. تحبين أن ترافقيني؟ لا، أفضل البقاء هنا. أريد أن أعود إلى بيتي. وهذا البيت؟ أعرف أنه بيتي،
ولكن مضى علي شهر عندكم ويجب أن أعود. أختي والحمد لله صحتها جيدة، وشهر غياب عن بيت كبيتي كثير جدا. ألن تري سميرة؟ منذ مجيء الدكتور خليل حتى الآن، وسميرة أقرب إلينا من أيدينا ونحن لا نراها. قد تكون مشغولة. حتى ولو كانت كذلك. كان يجب عليك أن تزوري الدكتور خليل وتسلمي على عائلته. سيقولون الآن إن وحيد هو الذي منعك من ذلك. فكرت أن أفعل ذلك، ولكن عندما حاولت الذهاب إليهم رجعنا. ابنتك عندهم وتفكرين بذلك أمر وانتهى من زمان. معك حق. الرأي أن تعودي إلى بيتك من غير أن تزوريهم أو تري سميرة. هكذا يظنون أنك غادرت القرية قبل مجيئهم إليها. يا سوسن، كم أنا متعذبة ووحيدة. ليتني لم أولد، ليتني لم أولد. ذل الفقر هو الذي جعلني أرضى أن تكون ابنتي في بيت ذاك الوحش. حتى ولو غفرت لي فأنا لا أستطيع أن أغفر لنفسي. مع السلامة. غير أن الأمر لن يستمر هكذا. لماذا؟ لأن آلات الأشعة باتت قديمة، كذلك آلات غرفة العمليات. وأنت تعلم بأننا محاطون بمستشفيات مجهزة بأحدث الوسائل الطبية، ويوما بعد يوم ستجد مستشفاك بلا مرضى. وما العمل؟ العمل هو أن تسعى إلى تجهيز مستشفاك بأحدث الوسائل الطبية. لكن هذا يحتاج إلى مال كثير. أعرف. ما رأيك لو نتصل ببعض المؤسسات الطبية؟ لماذا؟ لتدفع ثمن أي أداة أضعاف ثمنها في بلد المنشأ. تسافر أنت أو يسافر من يمثلك ويشتري كل ما أنت بحاجة إليه، وهكذا تربح مالك وتربح مستشفاك. ولكنني طبيب ذو شهادة قديمة وقد انقطعت عن الجراحة منذ زمن. أرسل إذن إلى الخارج من تثق به. في هذه الحال لا أثق إلا بك. قدم لي لائحة بما نحتاج إليه فندرس الأمر، وعلى ضوء ذلك نقرر ما يجب علينا أن نفعل. حاضر. كيف السيدة وصال والآنسة راغدة؟ بخير. هل ستزورنا في القرية أم لا؟ هذا عائد إلى رغبتكم. نحن راغبون في ذلك. أرجو إذن ألا تكون زيارة في وقت غير مناسب كزيارتي الأخيرة. راغدة كانت متعبة وغير مهيئة لاستقبالك. في المرة القادمة سنكون نحن بانتظارك. أستأذن. تكثر من زياراتك إلينا هذه الأيام على غير عادتك. هو ما الذي يزعجك؟ أليس من المفترض أن تكون مع أبيك في الحقل؟ دعني من الحقل يا وحيد. بعد قليل تطل من تزورنا بسببها. من تعني؟ راغدة؟ ما رأيك؟ هل جننت يا وحيد؟
كيف تفعل ذلك يا دكتور صالح؟ ترفض تطبيب المرضى الذين بحاجة إلى جراحة؟ رفضت 2 منهم. لماذا؟ لأنني لا أريد أن يقول الناس أن مستشفى الدكتور خليل أصبحت مقبرة للمرضى. كيف ذلك؟ لو استقبلت أي من المريضين اللذين رفضتهما لمات قبل أن أنهي له العملية الجراحية. أنت جراح وتعرف تماما أية حالات تستطيع أن تستقبلها في غرفة عملياتك. إذا كانت سمعة مستشفاك لا تعنيك فأنا تعنيني تماما كما تعنيك أنت حياة المرضى يا دكتور خليل، وإنه لأمر يؤلمني كثيرا ألا تثق بي. دكتور صالح، دكتور صالح، كيف أنت يا وحيد؟ الحمد لله. والوالدة؟ بخير. أهلا وسهلا. تعلم أن لدي قرب بستانك بعض الأشجار، وقد حان وقت سقايتها، وأصبحت المياه متوفرة لديك، فهل أستطيع سقاية أشجاري من مياهك؟ تعلم أن أشجارك ضعيفة، منها ما هو يابس ومنها ما هو متآكل، فلما لا تبيعها وتستريها؟ أنا مستعد أن أشتريها منك. أبا سماح، تعلم أنني لا أبيع الشوك حتى ولو دفع لي ثمنه زهرا. هذه الأشجار ليست للبيع، وهي ليست كذلك إلا بسبب العطش. هل أستطيع سقايتها من مياهك أم لا؟ تعلم يا وحيد أن مياهي بالكاد تكفي سقاية حتى نصف أشجاري. حسنا. وزيتونك هناك من يرغب في ضمانه، النصف له والنصف لك. لا، لم يزل لنا يدان قديرتان على القطاف. شكرا لك. كيف الحال؟ أهلا يا علي. قل لي يا سعيد. نعم. عندما زرنا الدكتور خليل في بيته سمعته يتحدث عن المجلس البلدي؟ سمعته. ما رأيك؟ قال سيحاول. هذا يعني أنه سيكون لنا مجلس بلدي، ولا أعتقد أن الدكتور خليل سيترك المدينة والمستشفى ليرأس هذا المجلس، لذا سيختار من يثق به. في هذه الحال سيختارك أنت. من يدري؟ أنت ما رأيك؟ لا أحد أصلح منك لمنصب كهذا. قد يطمع به أبو ناظم. لا أظن ذلك. يجب أن نفهم الدكتور خليل أن هذا الرجل لا يحبه. هو فعلا لا يحبه. فهمت إذن؟ فهمت. إذا تم الأمر كما نرجو فستكون عضوا في هذا المجلس. كل ما نرجوه هو الخير لهذه القرية. أعرف، لكن لابد وأن تكون عضوا. ما بك يا أمي؟ لا شيء. لماذا أنت هكذا؟ كيف لماذا أنا هكذا؟ يبدو كأنك قلقة. نمت جيدا؟ طبعا لم أنم. حر وناموس وصوت بومة. كيف ذلك؟ تكذبينني؟ لم أشعر بحر وناموس ولم أسمع صوت بومة، وأنا أيضا لم أنم. إذا لم يكن الأمر كذلك لماذا لم تنامي أنت أيضا؟ تمر ليال لا يستطيع الإنسان النوم فيها. راغدة أرجوك اسكتي اسكتي. انظري إلى هذه المرأة.
تظنين أن امرأة كهذه تعاقب؟ تستحق الضرب؟ أما يكفي ما أصابها من بيتكم؟ كل الذي حدث أن أبي لم يستطع إنقاذ أخيك. لا يا آنسة راغدة، ليس بصحيح. ما أخبروك إياه نفاق وكذب. صباح الخير. صباح الخير. ما بك يا وصال؟ إياك أن تتركني وحدي في هذا المكان مرة ثانية. طلب مني الصهري أن أفتش له عن جرافة لاستصلاح الأرض التي قرب النهر، وطلب أيضا أن... أنا قبل صهرك وقبل الأرض وقبل النهر، فهمت؟ لا أطيق البقاء وحدي في هذا المكان أبدا. أنا ذاهب إلى المستشفى. تعدنا بالصيف وتتركنا؟ وضع المستشفى يا وصال يتطلب مني اهتماما أكثر. سأنتظرك أنا وراغد على الغداء. لا سالم، لا تدع أختك وصال وحدها. اطمئن. أين راغدة؟ ليست هنا. كنت أريدها أن تذهب معي. تذهب معك في المرة القادمة. حسنا، لا تنسى ما أوصيتك به يا سالم، وعليك بأختك. سأجعل بيتي وأملاكي عرضة للضياع بسبب هذا المستشفى. لماذا؟ قلت لك أمر في أزمة مالية لا أستطيع معها حتى رفع أجرك يا دكتور صالح، وتقول لي لماذا؟ ولكن تطوير المستشفى سيعود عليك بما يجعل أملاكك مضاعفة. لماذا لا نذهب معا إلى أوروبا؟ لو ذهبنا معا لأصرت وصال على أن تكون معنا، عندئذ لابد أن ترافقنا راغدة، وما أن نصل إلى أوروبا حتى يتحول الأمر إلى اصطياف واستجمام لا نعود معه إلا أواخر الصيف. فهمت لماذا؟ أين الطبيب الجراح الذي وعدتني أن يستلم غرفة العمليات في غيابك؟ أجلته لعلني أقنعك بأن تذهب أنت. تعرف جيدا أنني عاجز عن ذلك. سيكون هنا غدا. وتسافر أنت بعد غد. خشي أن تعرف القرية بما حدث وأن يتطور الأمر أكثر، وحسنا فعل. ماذا؟ لو علم أهل القرية بأن سالم قد ضرب المجنون أو ابنها لحقدوا علينا واعتبرونا وحوشا. ولماذا لم يتدارك الأمر قبل ذلك؟ لأنه غبي. حاكميه واقتليه. إنه ماذا؟ إنه خالك يا راغدة أخي. أعرف. لن نترك الأمر يمر وكأن شيئا لم يحدث. ماذا يجب أن نفعل؟ على وحيد أن يعتذر للدكتور خليل عما فعله. لن يرضى. سترى. صبرت على إهانات وحيد لي مخافة أن يظن أهل القرية أن بيت الدكتور خليل قد تعرض للإهانة. إذا أرادت راغدة قتل وحيد فلتقتله بيدها. إنها لم تطلب ذلك. وكأنها لا تطلب مني إلا ذلك. لك عندي هدية أجمل من التي قدمتها إليك. لست بحاجة إلى هدايا. أنا أخدم زوجك مقابل فتات من المال لا يطعم كلبا أشرب. لا بيت عندي، لا أرض، لا طعام. حتى إذا ما تغديت لا أجد ما أتعشاه. هذا مصير أخيك يا وصال. حسنا، كم تريد؟ بل كم حاجتي. كم حاجتك؟ قل. أنا أختك. لمن؟
للدكتور خليل. أعتذر للدكتور خليل؟ لماذا؟ لأنك أهنت بيته. أنا أهنت بيته أم بيته هو الذي أهان أمي؟ من يضرب عجوزا لا تعي ولا تعقل؟ لم يضربها أحد يا وحيد. بدلا من أن نصل إلى هذا الحد، اعتذار بسيط لن أعتذر واذهب من هنا. تطردني؟ نعم. حسنا، حاولت أن أجعل الأمر صغيرا فجعلته كبيرا، كبيرا جدا. وليكن أكبر. اذهب. منذ متى أصبحت أخلاقك هكذا يا وحيد؟ منذ أن أصبح للدكتور خليل ذنبان بدل الذنب الواحد. هكذا إذن؟ نعم. بقي أن تقول لابنتك يا سيد وصال: إذا كنت تظن أنك سيد هذا البيت فأنت لست إلا وكيلا تعمل بأجرك. ضحكنا في وجهك وأجلسناك إلى مائدتنا وتركناك تشاطرنا أحاديثنا ونزهاتنا، فطال لسانك وازدادت وقاحتك وتدخلت بما لا يعنيك ولا شأن لك به. فالزم حدودك أو اختر لنفسك عملا في مكان آخر. كيف تفكر بهذه الطريقة؟ كأنك حاقد علي يا خالي. بل أنا حاقد على نفسي لأنني أعمل عندكم. لم نؤذك بشيء. ما الذي حدث لنصبح وكأن كل منا لا يطيق وجود الآخر؟ لا أحد يطيق وجودي، لا أحد. سالم، ماذا فعلت؟ ماذا فعلت؟ نسيت سميرة يا أمي؟ ما بها؟ مضى عليها يومان وأنت لا تسمحين لها بلقمة واحدة. وما شأنك أنت؟ وخالي كيف يحاول ضرب امرأة مجنونة؟ حيرتني يا راغدة، فعلا حيرتني. ومنه أن يعتذر للدكتور خليل، ولكن ذلك لا يبرر وقاحته بطرده لنا من بيته. على الدكتور خليل أن يعرف أننا قمنا بزيارة وحيد وطلبنا منه أن يعتذر. لماذا؟ وقوفنا إلى جانبه في أمر كهذا سيجعله لا يتردد أبدا في اختيارنا للمجلس البلدي. الآن فهمت. الحمد لله أنك أخيرا فهمت. قم بزيارة للدكتور خليل وأعلمه بما حدث. هكذا تكون زيارتي له من بعدك أجدع وأنفع. هيا. بماذا تفكر؟ هذه أول مرة أسمعها فيها تغرغر. لفظت دما من فمها؟ لا. لماذا تسأل؟ الغرغرة غير مشكورة يا وحيد. ماذا تعني؟ يكون الإنسان عندها لا سمح الله، لا سمح الله. يكون ماذا؟ ستموت أمي؟ من الأفضل أن تأتيها بطبيب. الدكتور خليل هنا. لا. المدينة بعيدة ومكلفة. أفضل من أن تكون مع الدكتور خليل، قريبة وبلا مقابل. والوقت. أنا أشكر لك موقفك النبيل يا أبا سماح. وهل يشكر الرجل على ما يجب أن يفعل؟ ولد وقع تطاول على بيتك فوبخته وطلبت منه أن يعتذر، ولما رفض صفعته. كان يجب أن لا تفعل. سالم هو المخطئ. أخطأ سالم، إنما
كان يدافع عن كرامة بيتك. أما وحيد سامحه الله. تأكد أنك اليوم عندي أكثر من أخ وأعز من صديق. لم أفعل غير الواجب يا دكتور خليل. أنت كبيرنا وفخر قريتنا. شكرا لك. قل لي ما أخبار القرية؟ أمي وحيد. الحمد لله. لماذا تضحك؟ ما أن سمع أهل القرية منك بالمجالس البلدية، حتى راح كل رجل منهم يمشط ذقنه ويعلي باب بيته. يا لصغر العقل. سيكون لهذه القرية مجلس بلدي ولن يكون رئيسه إلا أنت. أنا؟ لا، لا يليق هذا الأمر إلا لك. لا، تعرف كم أنا مشغول. تركت المجلس لك. شكرا. والآخرون؟ ما بهم؟ قد يغضبون. لن يغضب أحد. سنؤلف مجلسا يكون الجميع فيه راضين بحيث تفوزون بالتزكية. من غير لوائح؟ من غير لوائح. على رأيك، من يتجرأ عليك ويؤلف لائحة ضدك. إنما أرجو يا دكتور خليل ألا تنسى سعيد، إنه محب ومخلص. سيكون سعيد من أعضاء المجلس البلدي. اطمئن. انظري إلى هذه المرأة. تظنين أن امرأة كهذه تعاقب؟ تستحق الضرب؟ أما يكفي ما أصابها من بيتكم؟ كل الذي حدث أن أبي لم يستطع إنقاذ أخيك. لا يا آنسة راغدة، ليس بصحيح. ما أخبروك إياه نفاق وكذب.
وسط الليل وأنا أفكر بهذه المجنونة. أي صيف هو هذا؟ مجنونة، موت، صراخ نساء معتوهات. ألا يستطيع أحد أن يخرس هذه الأصوات؟ اخفضي صوتك يا راغدة. مجنونة وماتت، يا للمصيبة. عيب يا راغدة، عيب. عيب؟ عيب أن أخاف؟ حيرتني. آنا تغضبين من التي ماتت وآنا تغضبين مني ومن أمك. ما هذا؟ إني خائفة، خائفة. إنها مجرد أصوات كاذبة اعتادتها النساء في المآتم. هل تصدقين أن أحدا يبكي على موت مجنونة؟ أنت واقفة، تفضلي اجلسي. شكرا لك. لو سمحتما أريد أن آخذ سميرة. لماذا؟ إن لبيتنا ظروفا خاصة تفرض على سميرة أن تكون قريبة مني. أية ظروف يا عفيفة؟ قلت لك إنها خاصة وملحة. ومن سيخدمنا؟ لابد وأنكم ستجدون خادمة غيرها. هل لموت أختك سوسن؟ عفوا، سلمت أنت يا عفيفة. شكرا. هل لموت سوسن علاقة بالأمر؟ وهل هناك سبب آخر؟ إذن تريدين أخذ سميرة؟ نعم يا سيدة وصال. سميرة، يا سميرة، لعلها نائمة كعادتها. اذهبي أيقظيها وخذيها بسرعة من هنا، من طريق المطبخ، حتى لا تسرقي شيئا. يا وصال، أصبح لعفيفة الآن ضمير وكرامة. قد تكون فعلا بحاجة إلى ابنتها. ومن أين ستجد لقمة الخبز؟ لا أعرف، لعلها تستدين على أمل أننا سندفع لها أجر ابنتها. كم لابنتها؟ أجر 7 أشهر. وهل ستدفع لها؟ تفضلا من غير مطرود. دكتور خليل، عليك أن تعتبري أن أجر ابنتك مدفوع. أنت أكرم من أن تنكر على ابنتي أجرها. بصراحة يا عفيفة، ليس لك عندنا أي شيء. والأشهر 7. حسنا، إن لسميرة في ذمتنا شهرا واحدا. تقبضين أجره شرط أن تبقى سميرة هنا. سبق وقلت لك إنني بحاجة ماسة إلى ابنتي. حاجتك الماسة أم أن موت أختك المجنونة قد دفعك إلى المطالبة بعودة سميرة؟ وما علاقة موت أختي بحاجتي لابنتي؟ ولو يا عفيفة، ولو. ألم يكن الدكتور خليل سببا في جنونها كما يقولون في القرية؟ إذا كان الأمر متعلقا بجنون أختي، فبماذا تفسرين قبولي أن تكون سميرة خادمة لديكم؟ قبلت بدافع الحاجة، أما الآن فالموت قد أيقظ فيك ما كان نائما. الضمير. الضمير. أم لعلها لعبة من ابن أختك وحيد. ولكن وحيد لا يعلم أنني هنا. هيا هيا، اذهبا اذهبا وبسرعة، اذهبا.